Salam alaikum. Voilà, donc رايحين نبداو في le premier type تاع l'hérédité autosomique. Voilà. في الفيديو اللي فاتت هذه واش هضرنا على لي لوا دو ماندل. قلنا باللي البروميي لوا uniformité de la F1 يعني لا جينيراسيون الاولى كاملين يكونوا عندهم لو ميم فينوتيب لو ميم كاركتير كاع عندهم ان فينوتيب او بيان ان كاركتير اوبسيرفي ايدونتيك كامل يتشابهوا. الدوزيام لوا دو ماندل واش تقول لوا دو ديسجونكسيون دي زاليل، يعني يكون عندنا 75% من لو كاركتير دومينون، 75% من الصفة السائدة و25% كاركتير ريسيسيف الصفة المتنحية. La troisième loi de Mendel, indépendance de la transmission des caractères. يعني راح تكون عندنا transmission de deux caractères ماشي un seul caractère كيما البريمير لوا و الدوزيام لوا. والريزولتا لا F2 راح يكونوا فيها plusieurs pourcentages. إذا شفنا فيها 4 sur 16 9 sur 16. Voilà la troisième loi de Mendel. La troisième loi de Mendel راح تكون 9 sur 16 le caractère dominant, on bat 3 sur 16 caractère واحد فيه récessif ou deuxième dominant, la même chose هنا واحد récessif ou واحد dominant, ou 1 sur 16 le caractère double récessif. Voilà la troisième loi de Mendel. Maintenant راح نشوفوا le premier type d'hérédité autosomique. كنت قلت لكم بلي عندنا deux types d'hérédité. عندنا l'hérédité autosomique اللي راح تكون في لي زوتوزوم اللي هما لي كروموزوم نون سيكسويل، وعندنا l'hérédité hétérosomique اللي راح تكون في لي زيتيروزوم veut dire لي كروموزوم سيكسويل. في l'hérédité autosomique عندنا مونو إبريديزم، دي إبريديزم et بولي إبريديزم. فوالا في هاد لا فيديو رايحين نديرو المونو إبريديزم. Bref, monohybridisme veut dire quoi? هو le croisement mendélien le plus simple. يعني le croisement اللي دارو Mendel هو le plus simple. Concerne des souches qui se diffèrent entre elles par un seul caractère. دار un croisement بين فصائل تختلف ما بيناتها في صفة وحدة. Un seul caractère. وش معناتها un seul caractère؟ معناتها un seul gène ou un seul couple d'allèles. وإذا تشفاو قلت لكم باللي الكروموزوم هو اللي راه يحمل لو جين، ولو جين هو اللي يحمل لو كاركتير. فوالا هكذا باش نعاودو نتفكروا. هاوليك الكروموزوم فيه لو جين، ولو جين هذاك هو اللي راهي محمول عليه الصفة الوراثية veut dire le caractère héréditaire. هنا واش قالك un seul caractère. المونوهيبريديزم معناتها نديرو un croisement بين des individus qui diffèrent par un seul caractère. واش معناتها un seul caractère؟ معناتها un seul gène. donc le gène يحمل صفة وراثية وحدة معناتها un seul gène. ولو جين فيه deux allèles، واحد دومينون واحد ريسيسيف، ou bien واحد دومينون والاخر دومينون، ou bien récessif. l'essentiel deux allèles désigne sous le nom de croisement monohybride ou اسمه le croisement monohybride. حنا l'exemple اللي رايحين نشوفوه دوكا هو les drosophiles. drosophiles هو نوع من الذباب. يخلع شويه هذا لو مو لي دروزوفيل. مي حنا البلوز امبورطون لازم نفهموا باللي هذا دروزوفيل هو ان اتر فيفون، كائن حي. رايحين ندرسوا كيفاش يصرى الكروازمون بيناتهم. هذا مكان ميم سي يطيح ان مو في اكزرسيس انتروغاسيون ولا اكزامان ما تفهموش واش معناتها دروزوفيل باغ اكزومبل، il suffit نديوه اون كونسيديراسيون ناخذوه كوم كائن حي وخلاص، ما نحوسوش نفهموا شنو هو. هنايا لي دروزوفيل هو نوع من الذباب واسمه لي موش دي فروي. اني درت لكم هنا واش معناتها موش دي فروي. لو نومبر دو كروموزوم تاعهم 2 = 8. معناتها هما دي زيتر فيفون ديبلويد. 2 = 8 الكروموزوم تاعهم دوبلي. صح. l'exemple étudié هو les drosophiles. le caractère étudié هو la taille des ailes. يعني les ailes هما الأجنحة تاع هذوك les drosophiles تاع الذباب. عندنا سوا نلقاو des ailes longues le caractère est sauvage، نرمزولو ب VG+،
قلت لكم هذا الرمز هذا كيف تخيروه كيما تحبوا في لي زيكزارسيس جينيرالمون هما يخيروه لكم مي ميم سي ما يخيروه لكمش نورمال نتوما تخيروه و جوست ديروا هنا فوالا باللي لي زاي لونغ نرمزوا لهم في جي بلس لي زاي فيستيجيال كاركتير موتي في جي فوالا برومييرمون نديرو عندنا في المونو هيبريديزم عندنا 3 كا عندنا كا de la dominance et de la récessivité وعندنا le cas تاع الباك كروس le croisement de retour وعندنا le test cross voilà عندنا 3 types ou bien 3 cas تاع المونو هيبريديزم نبداو بالبريمير cas de la dominance et de la récessivité croisement entre drosophile à air sauvage veut dire VG+, et drosophile à œil vestigial veut dire VG. Voilà. هذه l'interprétation. وين تشوفوا les crochets, les parenthèses, etc. هنا رانا دخلنا في l'interprétation. هذه هي اللي تسحقوها بزاف في les exercices. VG plus fois VG. حنا دوكا نعرفوا غير الفينوتيب ما نعرفوش لو جينوتيب. Jusqu'à maintenant على بالنا بلي الدروزوفيل الاولاني A sauvage veut dire VG+, ou deuxième vestigial veut dire VG. La première génération, قال لك F1 VG+, 100% VG+. VG+. هنا واش نقولوا هنا الريزولتا اللي نلحقوا لها كنت قلت لكم في لا فيديو اللي فاتت غير تخرج لكم لا F1 100% VG+ ولا 100% VG l'essentiel 100% واحد من لي كاركتير تاع لي بارون سوا البارون الاولاني سوا البارون الدوزيام عندنا اون كونكلوزيون وحده نخرجوا بها اللي هي نقولوا لا بروميير لوا دو مندل اي فيريفي ونقولوا باللي لي دو بارون سون دو راس بور هوموزيغوت ونقولوا ثاني باللي لا ديسوندونس ou la génération 1 est de race hybride hétérozygote. Voilà, هذه la conclusion. إذا قالوا لكم إذا حطوا لكم هذا l'exemple وحبسوا هنايا وقال لك ديروا la conclusion voilà واش تقولوا. ومن بعد داروا un deuxième croisement. داروا la F1 fois F1 autofécondation معناتها شدوا la génération الأولى وداروا une fécondation ما بيناتهم هذه هي واش معناتها الاوتوفيكونداسيون لا دوزيام جينيراسيون مدت لنا 75% VG+ و 25% VG 75% les drosophiles اللي عندهم des ailes longues un caractère sauvage و 25% les drosophiles اللي عندهم des ailes vestigiales caractère muté هنا واش نقولوا بلي لا دوزيام لوا دو مندل est vérifiée. Voilà, qui يخرج لنا هاد لي ريزولطا. Maintenant, نديرو l'interprétation chromosomique en détail. صح. Premièrement, l'interprétation chromosomique في les exercices, un examen ou l'interrogation لازم تكون organisée. يعني واش فيها 4 étapes. نهضروا على premièrement نهضروا على les génotypes des parents et des individus. هاي ليك. ومن بعد نديرو لو نومبر دو كاركتير يعني شحال من صفه وراثيه رانا ندرسوا فيها ومن بعد نديرو لو مود ديكسبرسيون دي زالال فوالا نبداو بجينوتيب دي بارون اي دي انديفيدو F1 F2 قلنا واش درنا ان كروزمون انتر دروزوفيل ا اي سوفاج VG+, درنا له ان كروزمون مع دروزوفيل ا اي فيستيجيال VG. لو فينوتيب VG+ fois VG pur homozygote نقي باسكو علاش باسكو عندنا VG+ sur VG+. علاش عندنا VG+ sur VG+ وما عندناش VG+ sur VG باسكو لا جينيراسيون الاولى خرجت لنا هوموجين خرجت لنا 100% VG+. هذه لا بروميير لوا دو مندل تقول هكذا تقول كي تخرج لنا لا جينيراسيون الاولانيه 100% VG+ ولا 100% VG معناتها الجينوتيب معناتها لي بارون سون بور هوموزيغوت. واش معناتها بور هوموزيغوت معناتها الجينوتيب تاعهم يكون هكذا يكون VG+ sur VG+ ou bien VG sur VG هاوليك يعني يكونوا هذ لي دو متشابهين فوالا واش معناتها بور هوموزيغوت. صح الفينوتيب تاع لي بارون هاوليك VG+ fois VG
ومن بعد لو جينوتيب عندنا VG+ على VG+ fois VG sur VG. Le premier croisement هاوليك هنا هاي الجامات الاولى درنا VG+ وحده برك. علاش درنا وحده برك ما درناش VG+ باسكو يتشابهوا. لو كان جات عندنا VG+ sur VG نديروا الجامات الاولى وحدها والجامات الدوزيام وحدها، يعني VG+ وحدها و VG وحدها، ونكتبوا 50% 50%. مي هنا طونك راهم متشابهين تسمى نديروا VG+ وحده ونكتبوا قدامها 1 ولا نكتبوا 100%. فوالا لا F1 خرجت لنا VG+ 100%. في لي زيكزارسيس يحبسوا لكم لهنا، يعني يقول لكم لي فينوتيب تاع F1 هاي ليك ويقول لكم ديروا الانتربريتاسيون. الجينوتيب تاع F1 maintenant علاش درنا VG+ sur VG وما درناش VG+ sur VG+ وما درناش VG sur VG؟ علاش؟ باسكو la première génération تكون hétérozygote hybride، toujours تكون hétérozygote hybride. علاش تكون hétérozygote hybride؟ باسكو automatiquement tant que le phénotype تاعها VG+ معناتها ال VG راهو مخبي، ماشي ما راهوش يكزيستي، راهو يكزيستي بصح مخبي، يكون من التحت، يكون ريسيسيف، يكون متنحي، alors que le VG+ يكون dominant. Voilà jusqu'à maintenant. هذا البريمير كرواسمون. الدوزيام كرواسمون نشدوا لي F1 نديروا لهم ان كرواسمون بيناتهم، لوتو فيكونداسيون. الفينوتيب تاع F1 هاوليك VG+. الجينوتيب فهمنا علاش VG+ sur VG هاوليك. maintenant لي غامات هنا نديرو دو غامات ماشي ان سول غامات. علاش؟ باسكو ماشي متشابهين، باسكو عندنا VG+ وعندنا VG. فوالا ماشي كيما هنايا لي غامات عندنا 50% VG+ 50% VG fois 50% VG+ تاع البارون دوزيام و 50% de VG تاع البارون تاع الجين دوزيام. فوالا هذه نقسموها على زوج تولي لنا دو غامات، وهذه كيف نقسموها على زوج تولي دو غامات. تقدروا تكتبوا 50% ولا تقدروا تكتبوا 0.5 سي لا ميم شوز. نروحوا للطابلو نديروا ان طابلو. لازم نديروا ان طابلو باش نعرفوا البورسنتاج تاع لي كاركتير. نشدوا لو بارون الاولاني اللي راهم الF1 ان بارون دو F1 وكيف هذا البارون تاع الF1 VG+VG نبداو لو كروازمون. عندنا VG+ sur VG+، عندنا VG+ sur VG، قلت لكم توجور الدومينون يكون من الفوق. عندنا VG+ sur VG sur VG. هنا نديرو الفينوتيب يكون توجور لو كاركتير دومينون. هنا طونك عندنا VG+ نديرو VG+، هنا عندنا VG+VG نديرو لو VG+، كيف هنا عندنا VG+VG نديرو لو VG+. هنا عندنا لي دو ريسيسيف VG sur VG veut dire VG. نبداو نحسبوا البورسنتاج. عندنا هنا 3 sur 4، هنا عندنا 4 كاز نديرو 3 sur 4 دروزوفيل A sauvage VG+ و 1 sur 4 اللي هي VG sur VG دروزوفيل A vestigial VG. 3 sur 4 معناتها 75% و 1 sur 4 معناتها 25%. ونكتبوا لا كونكلوزيون من تحت. هادو كامل هاد لي زيتاب كامل نديروهم في الانتربريتاسيون كروموزوميك. يعني هو في لا كيستيون رايح يقول لك برك انتربريتي ou bien يقول لك دير الانتربريتاسيون كروموزوميك. هاد لي زيتاب كاملين ديرهم في الانتربريتاسيون كروموزوميك. خرجت لنا 75% 25%. نقولوا بلي لا دوزيام لوا دو مندل اي فيريفي. Voilà. نروحوا للدوزيام étape تاع l'interprétation. Le nombre de caractères. Un seul caractère اللي هو la taille des ailes ونكتبوا قدامها monohybridisme. احنا رانا ندرسوا في la transmission d'un seul caractère. La transmission d'un seul caractère واسمها المونوhybridisme. Voilà, نكتبوا في la deuxième étape nombre de caractères ونكتبوا le type تاع la transmission اللي هي monohybridisme. Le mode d'expression des allèles. هنا في المود ديكسبرسيون رايحين نهضروا على لا جينيراسيون الاولى لا F1. نقولوا بلي 100% VG+، هاي اللي لقيناها 100% VG+،
ونقولوا باللي لا première loi de Mendel est vérifiée ونهضروا شكون هو le caractère dominant وشكون هو le caractère récessif. Voilà, le VG plus هو الدومينون وال VG هو الريسيسيف. Maintenant, هذا le premier cas, le cas de la dominance et de la récessivité. Maintenant, نروحوا le deuxième cas اللي هو le B cross ou bien le croisement de retour. وشنو هو هذا le croisement de retour consiste à croiser un individu de la F1 avec l'un des deux parents. نشدو واحد من les individus تاع ال F1 ونديروا له un croisement مع واحد من les parents. ال F1 كيفاش لقيناها؟ ال F1 قلنا لقيناها VG+. Voilà, لقيناها VG+. Ou les parents عندنا soit VG+, sur VG+, soit VG sur VG. تسمى واش عندنا deux possibilités في هذا le cas. عندنا soit qui يكون le parent VG+, soit qui يكون le parent VG. J'espère que c'est compris. Donc عندنا les parents واحد منهم dominant VG+, و deuxième VG pardon هاوليك les parents هذا VG+, وهذا VG. وهذا لو كا هذا croisement de retour يقول لك بلي رايحين نديروا un croisement entre واحد من les individus تاع ال F1 وواحد من les parents. تسمى عندنا deux possibilités, soit يكون هذاك l'individu تاع ال F1 يدير un croisement مع le premier parent اللي هو VG+, soit يدير un croisement مع le deuxième parent اللي هو VG. نديروا l'interprétation de chaque cas ou bien de chaque possibilité. Première possibilité, le F1 VG+, c'est clair, هذه le F1 لقيناها VG+. Le premier parent هنا خذينا le parent اللي عنده VG+. نلقاو la première génération automatiquement راح تكون VG+. automatiquement. وش نقولوا من تحت la première loi de Mendel est vérifiée. Les deux parents sont de race pure homozygote ou la première génération est de la race hybride hétérozygote. صح نديروا le génotype تاع هذاك l'individu هاوليك VG+ sur VG. c'est clair, لقيناه VG+ sur VG هاوليك كيش لقيناه hétérozygote. La première génération تكون toujours hétérozygote VG+ sur VG. Voilà, VG+ sur VG fois le parent الاولاني اللي هو VG+ sur VG homozygote. واش نديرو لي غامات هنا عندنا VG+ 50% VG 50%, هنا VG+ 50% VG+ 50%. نديرو هذاك لو طابلو لازم نديروه باش نعرفوا البورسونتاج تاع لي كاركتير يخرجوا لنا كامل VG+. فوالا هنا VG+, VG+, يخرجوا لنا كامل عندهم لو ميم فينوتيب. بصح ماشي كامل عندهم لو ميم جينوتيب. فينوتيب هاوليك عندهم كاع VG+, بصح ماشي كاع عندهم لو ميم جينوتيب. هنا VG+ sur VG+. c'est clair, VG+ sur VG+. صح هذا لي دو عندهم لو ميم جينوتيب. هذو ما عندهمش لو ميم جينوتيب مع هذو. تما كاع هذ لي 4 كا او بيان لي 4 كاركتير اللي خرجوا لنا كامل عندهم لو ميم فينوتيب. بصح ماشي كاع عندهم لو ميم جينوتيب. هذه لا بروميير بوسيبيليتي. لا دوزيام بوسيبيليتي واش درنا كيف لا ميم شوز. درنا واحد من لي زانديفيدو تاع الاف 1 بصح مع لو بارون ريسيسيف. هنا خذينا لو بارون دومينون في جي بلس، هنا ناخذ لو بارون ريسيسيف. تمدلنا 50% في جي بلس 50% في جي اوتوماتيكمون. هنا عندنا في جي بلس هنا عندنا في جي، تسمى يخرجوا لنا 50-50. نقولوا باللي هذه سي اون كودومينونس. ما كتبتهاش كودومينونس. فوالا لا كودومينونس معناتها 50-50. هذه نكتبوها في لا كونكلوزيون. نقولوا باللي nous allons dans le cas d'une codominance. ونقولوا كيف باللي le parent هذا est récessif, le VG+, pardon, le VG récessif ou le VG+ dominant. Pardon. هنا ما عندناش dominant le récessif.
هنايا طونك لي دو راهم بلو ميم بورسونتاج تسمى ما عندناش ريسيسيف ودومينون، عندنا اون كودومينونس، يعني ما عندناش واحد سائد وواحد متنحي. باردون، عندنا تساوي في السياده. فوالا واش معناتها كودومينونس، معناتها تساوي في السياده، معناتها ني الفي جي بلس سائد ني لو في جي سائد، معناتها في زوج راهم يخرجوا لنا في لا جينيراسيون الاولى 50% 50%. فوالا هذا واش نكتبوا في لا كونكلوزيون. هنا ما نقولوا ني الفي جي بلس دومينون ني الفي جي دومينون، نقولوا برك باللي عندنا اون كودومينونس. فوالا la première génération رايحه تكون hétérozygote, c'est clair. نروحوا لي جينوتيب. عندنا جينوتيب قلنا VG plus sur VG, VG sur VG, VG plus sur VG تاع VG plus sur VG تاع هذاك الانديفيدو اللي جبناه من الاف 1 وال VG sur VG البارون ريسيسيف. لي غامات كيف قلنا كي يكونوا عندنا هذو ماشي متشابهين نديرو دو غامات، هنا في جي بلس في جي، هنا في جي او بيان نقدروا نديرو في جي وحده، يعني لا ميم شوز. هنا جوست برك كي رانا رايحين نشوفوا لي كاركتير نديرو دو غامات باش نحسبوا البورسنتاج. فوالا يخرجوا لنا زوج في جي بلس وزوج في جي، سي كلير. 50% VG plus ou 50% VG. Voilà la deuxième possibilité. Maintenant, on rejoint le troisième type de monohybridisme. Le test cross. C'est un bac cross réalisé pour déterminer le génotype d'une phénotype connu dominant. Le test cross هو bac cross. هو كيما هذا. وشنو لا ديفيرونس؟ الفرق الوحيد هو سيك رايحين نديرو واحد من لي زانديفيديو تاع الاف 1 نديرو له ان كروازمون مع لو بارون ريسيسيف، ماشي معاهم في زوج كيما هنا سينا مع الدومينون في جي بلس ومع الريسيسيف في جي. هنا لا هنا نسيو برك مع لو بارون ريسيسيف. وشنو قالك لو جينوتيب دان فينوتيب كونو، يعني الفينوتيب تاع هذاك الانديفيدو نعرفوه بصح لو جينوتيب ما نعرفوش. Dans ce type de croisement, on croise l'individu de génotype inconnu avec le parent récessif car il est toujours pur et il produit un seul type de gamètes. صح. عندنا deux possibilités. عندنا la première possibilité هذاك الانديفيدو يكون homozygote VG plus sur VG plus ou bien يكون hétérozygote VG plus sur VG. عندنا deux possibilités هنايا. باسكو علاش؟ باسكو قلنا بلي رايحين نديرو ان كروازمون بين ان انديفيدو دومينون voilà de phénotype connu dominant VG plus sur VG plus ou bien VG plus sur VG. هادو في زوج راهم دومينون باسكو فيهم ال VG plus. وشنو؟ واحد فيهم homozygote وواحد فيهم hétérozygote. حنا رايحين ندرسو هاد لي دو كا. Voilà, j'espère que c'est compris. Le test cross قلنا هو كيما le croisement de retour، يعني كيما هذا la même chose. برك هنايا رايح يكون un individu نديرو له un croisement مع le parent récessif، ماشي معهم في زوج، مع le parent récessif. هذاك الانديفيدو هو اللي فيه دو كا، يقدر يكون سوا homozygote ou bien hétérozygote. هذاك الانديفيدو هو اللي يكون فيه دو كا. هنا نو، هنا لو بارون هو اللي يقدر يكون فيه دو كا. فوالا نديرو لو كروازمون، نبداو بالبروميير كا. فوالا البروميير كا قلنا في جي بلس سور في جي بلس homozygote. لي فينوتيب عندنا في جي بلس فوا في جي، هذا تاع البارون ريسيسيف وهذا تاع الانديفيدو. جينوتيب عندنا في جي بلس سور في جي بلس، في جي سور في جي 100% VG+. Si la descendance est composée de 100% VG+, alors l'individu VG+, a donné un seul type de gamète. Alors VG+ sur VG+, un seul type de gamète معناتها فيه غير VG+. يعني رانا نهضروا على l'individu. Alors l'individu VG+ a donné un seul type de gamète. Alors VG+ sur VG+. يعني واش معناتها un seul type de gamète؟ معناتها فيه VG+. ماشي VG+ sur VG.
نسيو حنا لي دو كا ونشوفوا واش يخرج لنا. كي يخرج لنا 100% نقولوا باللي لو جينوتيب فيه في جي بلس سور في جي بلس. احنا نسيوهم في زوج، نسيو كي يكون عندنا لو جينوتيب تاع هذاك الانديفيدو في جي بلس سور في جي بلس، ونسيو كي يكون في جي بلس سور في جي ونشوفوا واش يخرج لنا. في لو بروميير كا قال لك كي يخرج لك 100% في جي بلس نقولوا باللي في لا كونكلوزيون نقولوا سي لا ديسوندونس est composée de 100% VG+, alors l'individu VG+ a donné un seul type de gamète, alors VG+ sur VG+. يعني le génotype تاعو VG+ sur VG+. هذه هي لا كونكلوزيون اللي لازم نلحقوا لها، باسكو حنا هذا هو البوت تاعنا من الاول، يعني pour déterminer le génotype d'un phénotype connu، باش نلقاو لو جينوتيب تاع واحد لانديفيدو اللي عنده فينوتيب connu. لو دوزيام كا قلنا هيتيروزيغوت، نسيو كيف مع الهيتيروزيغوت، نسيو معاهم في زوج. كي نسيو مع الهيتيروزيغوت معناتها في جي بلس سور في جي. فوالا عندك في جي بلس فوا في جي، هذا تاع البارون هذا تاع الانديفيدو. جينوتيب في جي بلس سور في جي سور في جي، يخرج لنا 50-50. هنا واش نقولوا؟ Si la descendance est composée de 50% de chaque phénotype, alors l'individu de phénotype VG+, a donné deux types de gamètes dans son phénotype VG+ sur VG. Voilà. يعني هنا نقولوا بلي الانديفيدو هذاك هاوليك الجينوتيب تاعو. حنا رانا نحوسوا على الجينوتيب تاع هذا الانديفيدو. اذا خرجت لنا 100% نقولوا هاوليك الجينوتيب تاعو، اذا خرجت لنا 50-50 نقولوا هاوليك لو جينوتيب تاعو. نسيو لي دو كا ونشوفوا. فوالا البروميي كا تاع l'hérédité autosomique اللي هي لو مونو هيبريديزم. فوالا.